سوق الخميس 29 ماي بمدينة فرجيوة، حضور الكباش ولكن ليس بقوة. السوق اللي موالفين به المواشي هو سوق الجمعة، سما غدوة ان شاء الله نديروا جولة خفيفة ونسقسيو الناس على البيع والشراء والسوام تاع الكباش. هذا لا حب ربي 11 و200، هذا 10 ونص، ما شاء الله. 11 و200، هذاك 10 ونص. وين عاد في السومه صاحبي؟ ما شاء الله، وش يبان لك السوق؟ كيف يبان لك السوق؟ عادي ماين؟ طالع الصوت. كيما والو. اوادي ما شوية. كاين شي بيع عطانا وشراء؟ 85، لا لا، 85. يا ها السوق تاع اليوم عمر بالكباش بصح ماشي بزاف، والاسعار كانت معقولة. غدا الجمعة سيكون حضور الكباش بقوة، مرحبا بالجميع.